بطريقة مستقلة يمكن يتحطوا في وسط دراسة الدالة. دونك هادو من بين أول المعطيات. إذا ممكن إما يتحطوا بشكل مستقل، إما أنهم يتحطوا أثناء دراسة الدالة، وهذه من الأمور اللي خصنا نكونوا عارفينها بهذا الشكل. بمعنى نجيو نشوفوا المعادلات الأولى اللي تعطاو ونفهموا أكثر اش اللي مطلوب. ألوغ هنا جاو عطاونا أول معادلة واللي كانت كما يلي. دونك عطاونا معادلة من الدرجة الثانية. بطبيعة الحال هذه المعادلة الثانية من الدرجة الثانية غتكون فقط معادلة مساعدة. علاش؟ مساعدة لأننا نحلوا الأسئلة اللي جايين من بعد. غنحاولوا نمشيو إيطاب بار إيطاب ونتمناو أننا نتوفقوا باش أننا نفهموا هاد ليكزومبل بشكل أساسي. إذا هنا أول حاجة غادي نبداو بها هو أننا نحاولوا نحددوا مجموعة التعريف. هنايا ما عندناش مشكل في مجموعة التعريف لأنها أصلا غتكون هي المجموعة R. هذه أول حاجة خصنا نكونوا عارفينها. إذا هنا ما غيكونش مشكل، ولكن في بعض المعادلات ضروري أننا نحددوا مجموعة التعريف، خصوصا عندما يتعلق الأمر بدالة ln. ln في الغالب تيكون خاصنا نعرفوا كيفاش نخرجوا مجموعة التعريف. إذا أول حاجة نبداو بها تكون عندنا المعادلة التالية اللي هي x سي 2 ناقص 3x زائد جوج. إذا هذا فيما يخص أول معادلة x سي 2 ناقص 3x زائد جوج تساوي صفر. دونك أول حاجة غادي نحاول نحسبوها هي دلتا اللي هو تيساوي دائما بي أو كاري موان 4 أ سي. في هذه الحالة بي تيساوي بالضبط ناقص 3. ردوا معايا البال، بي هو العدد اللي مضروب في إكس. إذا هنا ماشي 3 بل ناقص 3، يعني تاخذ العدد والإشارة ديالو ناقص 3 الكل أس 2، ومن بعد غادي تبقى لينا ناقص 4 مضروبة فاش في أ مضروبة في سي. الحاجة اللي غتعطينا الحق باش نقولوا بأن هذه هي سود ناقص 8. سي هنايا تتساوي جوج اللي هي واحد. مادام واحد موجب هي الحالة اللي يمكن نلقاوها في غالب الحالات، دونك تعني بأن دونك l'équation admis de solution. Donc l'équation admis de solution. شنو هما هاد السوليسيون؟ كاين عندنا x1 égale à moins b moins racine de delta sur 2a. يعني يمكن نجاوبو بحال الطريقة x1 et x2 أولا نكتبو x égale ou x égale. Donc x1 x2 moins b plus racine delta يردو البال. كتبنا x1 x2 نكتب a. كتبنا ou donc كتبنا x تنكتب بيناتهم ou. Donc أنا sur 2a. Alors b بطبيعة الحال هي moins 3. Donc بالموان غتولي 3 moins الرacine ديال delta اللي هي غتعطينا moins 1 le tout divisé par 2. Donc et x2 égale à moins b, il y a à nouveau 3, plus la racine de delta, il y a 1, le tout divisé par 2. Donc, en fin de compte, il y a 3 moins 1, c'est 2, sur 2, ça va donner 1. Et x2, attends, c'est 3 plus 1, c'est 4, divisé par 2, c'est 2. Donc, en fin de compte, il y a x1 et x2. Et voilà la solution. اللي حنا غادي نحتاجوها اللي هي 1 جوج. وهكا راني جاوبت. ندوزو لابارتي الثانية في التمرين واللي هي غتنفعنا بزاف دابا في هذه العلاقة. لأن علاش حسبنا هذه المعادلة؟ بطبيعة الحال ما بغاونيش في الوطني نعرف فقط نجاوب على المعادلة. دونك عطاوني هذه غتكون فقط في الغالب عملية مساعدة، وهذا الشيء اللي غيبان لينا في الأسئلة اللي غيجيو من بعد. ألوغ هنا عطاوني ln au cube de x moins 3 ln au carré de x plus ln x au carré égale à 0. مزيان. دونك إلا جيت لهنا المعادلة الثانية نحاولو نبداو في الإجابة عليها بلو ميم برانسيب. ألوغ ln دونك هنا كيلكو سوا دابا إكس في الأول كنا كنهضرو على إكس تنتمي لآغ، لأن داكشي مهضرناش عليها بزاف. ألوغ هنا إكس خصو يكون تنتمي لانترفال اش 0 بلس لانفيني.
الوغ ملي غنهضر أنا على هاد الانترفال، فأول حاجة غادي خصنا نعرفها كي قلنا هنا المعادلة اللي عطاوني هي ln au cube de x. حتى في السؤال خصنا نكونو محددين مجموعات تعريف، يعني الحدود اللي خصهم خصهم يكونوا كلهم في 0 بلس لانفيني. هنا العملية بسيطة. دونك موان 3 ln au carré de quoi de x plus ln de x au carré. وهذه فرصة نيت باش أننا نهضروا على بعض الخاصيات ln. إذا هنا إلا جينا بدنا نفهموا واحد المسألة بسيطة، فخص بزاف الطلبة يعرفوا هاد العملية، بزاف ديال الستاجير يكونوا عارفين هاد المسألة. هي المسألة ديال أنه ملي تيكون عندنا تعبير بحال هكا، فأنا عندي هنا ln ديال إكس وكاري. ملي تيكون عندي ln ديال إكس وكاري، عندي الحق نقول بأن ln، وهذا من الأمور اللي خص الدراري يردوا لهم البال، فاش نقول ln ديال أ لا بويسونس n تعني ليا n ln أ. ولكن فاش يكون عندي ln ديال أ، يا إما نحطو n هنا أو لا تلقاوها بحال هكا بعض المرات ln دو أ على بويسونس n، هذه راه تعني ln ديال أ في ln ديال أ. ردوا البال بحال هنا مثلا، هذه راه ln x في ln x، ولكن هنا راه عندي الحق هاد ln دو x وكاري تولي جوج ln دو x. دونك منين غنجي نبسط بنفس الكيفية، شنو هو أول تعبير غادي نلقاو هنايا؟ ألوغ أول تبسيط غادي نحاولو نبداو. هنا غيولي عندي كيلكو سوا x appartient l'intervalle 0 h plus l'infini. دونك هنا غادي نمشيو بحال عندنا تكافؤ، نسميو هاد ليكواسيون مثلا او، نبقى غادي بتكافؤات مباشرة. نخدمو نيت كاع هنا ديريكتومون عاد من بعد نرجعو لهاد ليطاب. دونك هاد المعادلة اش تتكافئ؟ تتكافئ ديريكتومون بأن هنا غيولي عندي ln au cube de x، حيت الآن مازال مبدلناش على العلاقة ما بين هاد المعادلة وبين المعادلة اللي سبقات. ألوغ هنا موان 3 ln au carré de x plus 2 ln de x égale à 0. هاد المعطى نحاول نجي هنا باش سي جوست بور غاني ان بو ديسباس. هنا اون فا فاكتوريزي باغ ln. المسألة اللي غتعطيني ln de x fois ln au carré de x moins، يعني je factorise par ln، donc غتبقى لي غير ln au carré de x moins 3 ln de x plus 2 égale à 0. donc هنا c'est un produit، هذا مضروب في هذا. دونك اوتوماتيكمون الا كان عندنا ان برودوي جوج اعداد تساوي صفر، تعني بان احدهما منعدم بكل بساطه. دونك ln de x égale à 0 ou ln au carré de x moins 3 ln de x plus 2 égale à 0. اوغوزمون هاد المعادله هذه باينه ماشي مشكل، وهذه حتى هي باينه. علاش؟ حيت سي دونك عندكم الحق تجيو دابا ديروا بزاف الطرق. كاين اللي غيجي غيحط اون بوز بان t égale à ln de x. كاين اللي غيجي هنا وغيقول لي اون بوز t تساوي ln de x. وإلا درنا اون بوز t égale à ln de x بتولي عندي t égale à 0، وهنا بتولي عندنا اش t au carré moins 3 ln de t plus 2. بتولي عندنا t au carré moins 3 ln de t plus 2. وهاد العملية دونك t au carré moins 3 ln de t plus 2 هذه بتكون دلتا تتساوي بي او كاري موان 4 اس سي، وغادي نقول بان دلتا في هذه الحاله بوزيتيف. دونك بلاصه ما نعاود الهضره كلها، دونك اوتوماتيكمون جي لو دروا باش نقول ديريكتومون بان راه ln دو اكس ايكال 1 او ln دو اكس ايكال 2. دونك اون فان دو كونت يعني اما غنعوض ln دو اكس بتي، في هذه الحاله بتولي عندي تي ايكال 0، وهنايا ملي غادي نلقاو نفس المعادله راه غنقول تي ايكال 1 و تي ايكال 2، اولا نجيو ندير ديريكتومون ندوز الوغ بان ln دو اكس ايكال ا كوا ايكال 0. وهذه هي المعادله اللي يلاه حنا عاد جاوبنا عليها دابا، واللي غتعطيني الحق باش نقول هي اش هي ln دو اكس ايكال 1 ou ln دو اكس ايكال ا 2.
وبطبيعة الحال لو عندي معادلات البساط اللي نتوما قريتوهم باش نحيد الالين تيخصني ندخل ليكسبونونسيال، وهذا اللي غيعطيني الحق باش نقول بان اكس يساوي ليكسبونونسيال ديال زيرو اللي هي اش واحد، و اكس يساوي ليكسبونونسيال ديال واحد اللي هي اكسبونونسيال اللي هو العدد 2,71 كالك بطبيعة الحال، و اكس ايكال ا اكسبونونسيال او كاري. وهذه هي لا سوليسيون اللي هي مطلوبه في هذا التمرين. منين جبتها هذه؟ جبتها من داك المعادله الاولى، حيت هنا الا جيت تعوض ln اكس بواحد اكس كبيره راه بطبيعه الحال غنطيح في نفس المعادله وغنلقى نفس الحلول. اذا بلاص ما نعاود هذيك الخدمه كلها راه تنجي نجاوب بها ديريكتومون، وهنا اس تيعطينا واحد اكسبونسيال او كاري. كون جاو عطاوك من الاول ln دو اكس راه ما عندكش لو شوا، راه خصك دير واحد دي وتحل بديك المعادله حتى تطيح في هذه المعادله عاد تكمل لو ريست. نمشيو دابا هذا بالنسبه توجور حنا فاش في ليكزرسيس 1. دونك حنا دائما كاينين فاش في ليكزرسيس 1. دونك ليكزرسيس نيميرو 1. دونك حددنا لا بروميير بارتي، فوالا لا بروميير كيستيون، وجاو عطاوني دوطخ كيستيون. دونك لا كيستيون نيميرو 2، وحنا دابا لا كيستيون نيميرو 3 اللي فيها اون ايكواسيون. دونك هي لا كيستيون نيميرو 2، وهنا دابا غادي نوصلوا لا كيستيون. دونك توجور لا كيستيون 1، دونك هنا لا بارتي 2، ودابا غندوزو لا بارتي اش 3. الوغ بالنسبه لا بارتي 3 عطاوني اون ايكواسيون متراجحه. اش قلنا هاد لينيكواسيون؟ هنا غيكون عندي ln au cube de x moins 3 ln au carré de x plus ln de quoi? De x au carré. وهذا الشيء خصو يكون supérieur ou égal à 0. ديما ردوا البال لواحد الحاجه، ملي كيعطوك متراجحه تتوقف كل شيء، تتوقف كل شيء وتتفكر فقط في الاشاره ديال هذا التعبير. نسى عليه واش اكبر ولا اصغر، ما تفكرش فيها دابا. حاليا انت غادي تفكر فقط في انك تحدد الاشاره ديال هذا التعبير. غادي نتفكروا هذا التعبير حنا يمكن لينا نقسموه لثلاثه لي بارتي، وما هادو الا جيت رجعت لهنايا غادي نلقى بان كاينين عنده ثلاثه الحلول. اما ln x يساوي اش 0، يعني هذا هو الجدال. هنا عندي ln x يساوي 1 و ln x تساوي اش 2. فهذا اش تيعني؟ تنقول ln x يساوي 1 ولا ln x يساوي اش 2، يعني انه بامكاني هذوك الحلول اللي تنلقى يمكن لي نعمل بهم باش نفهموا واحد المساله. فاش تكون انت خدام على معادله من الدرجه الثانيه، هذه المعادله الاولى هذه اللي خدنا عليها x كاري موان 3x بلس 2، راه نورمالمون فاش لقيت بان الحلول ديال المعادله هما 1 و 2 راه اون ميم طون جو بو دير بانه جو بو فاكتوريزي في هذه الحاله اللي هو 1. داكشي علاش ما تنكتبوش حيت يساوي 1. وهنا تتاخذ الا بغينا نعملوا هذا التعبير هذا x كاري موان 3x بلس 2 راه تناخذ نعملوه بهذه الطريقه. يعني غنقول x موان 1 فاكتور دو x موان 2. علاش؟ لان هادو هما الحلول. هنا كنت خدام بx، دونك عندي الحق دوك الحلول اللي لقيت تندير a فاكتور دو x موان لا بروميير سوليسيون او لا غاسين، تسمى لا غاسين دان بولينوم. يعني pour les polynômes تنقولوا une racine et pour les équations تنقولوا une solution. alors هنا غيكون عندي x moins 1 فوق x moins 2. دونك انا فاش غنجي هنايا في هذا التمرين انا ما عنديش x، عندي اش الالين، ولا ملي كنت خدام بالالين لقيت هاد الحلول هادو اشنو هما ln x égale 0 و ln x égale 1 و ln x égale 2. اذا انا فريمون عندي الحق جو بو دير بان هاد العمليه est équivalent لا تاش سويفونت هي اش ln x. راه هي باينه هنايا، راه كنا معملينها في الاول. اش اللي باقي لي غير هادو. الوغ هنايا بلاص قبيله كي قلنا x موان 1 في x موان 2 راه يمكن لي نعمل فوا بلاص x غادي ندير الالين. دونك اش غيولي عندي الالين ديال x موان 1 فوا الالين ديال x اش موان 2، وهذا الشيء كله غيكون كبر من الزيرو. فهمتوا هذه مزيان الشباب؟ سعد مفهوم بالنسبه لهذه العمليه؟ أيوة شكرا. سي بيان، ردوا البال هذه لان مهمه. قلنا ملي تعطاني متراجحه تنكملهم. ريم ما عندكش مشكل في هذا الباساج؟ ريم
سي بيان مفهوم. هانتوما هذه هي السيس ديال بحال هاد التمارين، يعني داك ال اللي تعطيك انت تتخيلو راه واحد بي واحد اكس كبيره. هاشم ما كاينش مشكل باغي دونك سي بون سي كلير. كوم سا هادشي اليوم قلت واش يا اما فاهمين مزيان وغاديين معايا يا اما تنهضر بوحدي. فوالا دونك هنا مفهوم هادشي ما فيهش مشكل شباب سي بون. سي بون سي بون. تري بيان شباب. الو هنا ملي غنجيو لهاد المعطى، الو هنا ديريكتومون هنا غادي ناخدو جدول الاشاره. هاكا غادي نخدمو على بحال هاد التمارين صافي تجي تكمل بجدول الاشاره في التحت دير واحد لا كونكلوزيون اللي مرتبطه بهذاك الجدول. الو هنايا غادي نلقاو العمليه الاولى. الو هنا غيكون عندي اكس، غنجيو نخدمو على هذه هي الاولى. غادي يكون عندي شحال من حل، انا هنا خدامناش من زيرو حتى بليس لانفيني. الوغ الحلول منين غنجيبهم؟ الحلول هما هادوك اللي لقيت، هما هاد الثلاثه ونخطهم مرتبين. الوغ كاين زيرو وكاينه بليس لانفيني، هذا المجال منين جبتهم من لهنا. وهنا تنجي نحط هاد لي فالور. اول فالور غادي نحط هي اش؟ كاينه واحد. لا فالور الثانيه اللي غنحط كاينه اكسبونسيل. لا فالور الثالثه اللي غنحط غتكون اكسبونسيل او كاري. و ان ميم طون غادي نقسم هنايا قبل ما نوصل لهذاك التعبير اللي هما عطاوني، غنقسم هنا على 3. غناخد هادي وغادي نعاود نزيد هادي العملية الثانية وغنعاود نزيد العملية الثالثة. سي بون. عاد من بعد غنبدا نعمر هاد لي فالور. الوغ في الاول اش غادي نحط؟ الاشاره ديال اش؟ ديال ال ان اكس. دونك كل وحده فيهم غنحط لها الاشاره ديالها. الثاني اش غنحط؟ الاشاره ديال ال ان اكس اش موان 1. وفي الثالثه اش غنحط؟ ال ان ديال اكس اش موان 2. ومن بعد عاد غنحط الاشاره ديال كلشي، يعني هذه واخا ما غيكونش عندي ليسباس كافي مي عرفتوني اش اللي غادي نكتب هنايا. نورمالمون غنكتب ال ان اكس انا نسميها بي. شنو هي هاد بي؟ هي هادي صافي. بي تنقصد بها هاد التعبير، نسميها انا مثلا بي دو اكس افيك بي دو اكس. راه هي هاد التعبير. كما في الوطني بطبيعه الحال غادي تقول له الا كتبتي بي دو اكس بعدا من الاول تقدر تطلب باش تخلي ليسباس كافي. سينون الا وقع لك بحال هنايا راه غادي تمشي تخدم ايطاب بار ايطاب في هاد اللغه. هنا فين تتنعدم ال ان اكس؟ هي ال ان اكس تتنعدم الا كان اكس يساوي 1. اذا غنجي هنا وغندير 0. فين تتنعدم ال ان اكس ناقص 1؟ ال ان اكس ناقص 1 تتنعدم الا كان اكس يساوي اكسبونسيل. غنجي هنا وغندير واحد 0. فين تتنعدم ال ان اكس تساوي 2؟ ال ان اكس تساوي 2 تتنعدم هنايا. وبطبيعه الحال مادام بي دي اكس هي الجداء ديالهم بثلاثه اذا غتنعدم فيهم ثلاثه، لانه الا قلنا واخا ندير 70 عدد ونضربهم في زيرو غيعطيوني زيرو. اذا هاني التاني دابا على الاشارات. هنا غادي نزيد خطوطه. هاد الخطه هكا عادي غير باش نقسموا الخدمه ديالنا. لكن اللي تيهمني هو هاد الزيرو في السطر الاول، تيهمني هاد الزيرو في السطر الثاني، تيهمني هاد الزيرو في السطر الثالث. وغنقسم هكا وغتلاحظوا راه العمليه بسيطه. الزيرو هنا غير معرف لانه ما داخلش في مجموعه التعريف. تندير واحد الخطه هكا اللي تيعني بان راه العدد غير معرف. اذا قلنا تينعدم في واحد والعدد اللي مضروب في الالين موجب، حيت ردوا البال على حسب شنو هو العدد اللي مضروب في الالين. الا كان العدد اللي مضروب في الالين موجب راه تنبدا بالموا وتنكمل بالبلوس بطريقه بسيطه، حيت الا كان اكس فايت واحد راه الين اكس كبر من صفر. هنا عاوتاني كلهم الا لاحظتوا كاع العمليات اللي قلنا راه العدد اللي مضروب في الالين ديما موجب، اذا ديما غنبدا بالموا نسالي بالبلوس. كاين العدد اللي مضروب في الالين سالب راه غنبدا بالبلوس ونسالي ونكمل بالموا. دونك انا هنا غيولي عندي موا بلوس بلوس، وهنا غيولي عندي موا وهنا غادي ناخذ بلوس. دونك دابا اش بقى؟ الجداء. اذا كنا تنعرفوا الجداء قاعده بسيطه، سالب في سالب تيعطي موجب، سالب في موجب تيعطي سالب، موجب في موجب تيعطي موجب. فقط هادو هما العمليات. دونك سالب في سالب باش بيعطينا موجب، سالب بيعطينا سالب، موجب في سالب بيعطيني سالب، في سالب بيعطيني موجب، موجب في موجب بيعطيني موجب، في سالب بيعطيني سالب، وموجب في موجب في موجب بيعطيني في الاخر شحال؟ قيمه موجب. اذا هكا غادي يمكن لي نستنتج المجالات اللي بغاو. هما اش بغاو؟ بغاو اكبر من او يساوي صفر. دونك اوتوماتيكمون تلقى من هذا الجدول
المجال اللي دونك راه هاد الجدول غيحل ليا بزاف د المتراجحات، كبر من او يساوي صفر، صغر من او يساوي صفر، اكبر قطعا من الصفر، اصغر قطعا من الصفر، كلهم تيمكن نحلهم من هذا الجدول. اذا ما داكشي اللي قلت لكم في الاول ساهل واش اكبر ولا اصغر، فكر في انك تعمل التعبير او تبسط التعبير عاد من بعد شوف المجال. اذا المجال اللي بغاو المجالات اللي اكبر، والمجال هنا او يساوي، دونك سي ان انترفال اش اوفير ولا فيرمي. كاينه سوبيريور غنديرو وي غيكون fermé. voilà. Alors, avec l'intervalle fermé, donc automatiquement, j'aurai un exponentiel union H exponentiel au carré jusqu'à plus l'infini. وهكا يعني كملت التمرين الأول اللي طلبوا مني في هذا l'exercice. C'est bon, on passe maintenant au deuxième exercice. هو الأول كملناه. صافي. On passe maintenant au deuxième exercice. Alors, هنا عطاوني une fonction واللي قالوا لي soit la fonction g donc numérique donc définie sur 0 plus l'infini. Donc ناويين من انني نحدد مجموعه التعريف. وجاو قالوا لي في الاول il faut calculer g' de x. Alors pour calculer g' de x, donc qu'est-ce qu'on va faire? Alors غندوزو la page الثانيه. donc l'exercice الاول كملنا هنا. غندوز دابا لاش l'exercice الثاني. Alors l'exercice 2 numéro 2. Alors, l'exercice numéro 2, donc il a g de x واللي التعبير ديالها كما قلنا واضح في هذاك l'exemple. Alors g de x, donc انا غنقول quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. عندنا بان g de x اش تساوي، انا غنحاول نقسم هاد لا بارتي شوي بشوي. g de x اشنا هي g de x مباشره هنايا هي 1 ناقص x زائد x الين x. هانتوما ردوا معايا البال باش هاد التمرين ما يضيعش بحال. دونك هنا غيكون عندي قلنا 1 ناقص x زائد x الين x. الوغ انا غنبدا هنا في التمرين دقه بدقه. اول حاجه الا جينا نشوفوا هاد العمليه اللي انا قال لي في السؤال الاول اننا نحسبوا جي بريم. الوغ هذا بالنسبه لا بروميير كيستيون. اذا جي بريم دو x بكل بساطه غادي نعاود نكتب التعبير وغندير بريم، يعني هنا غيولي عندي 1 ناقص x زائد x الين دو x. اذا هنا بحال عندي مجموع ديال 1 مع ياش مع x مع x الين x. اذا هادوك ثلاثه مجموعين. اذا غادي نحسب في الاول اش المشتقه ديال اش ديال 1 شحال بتعطيني زيرو. هذا راه قريب شويه للامتحان 2019. دونك المشتقه ديال 1 شحال بتعطيني زيرو. ساشون كو خصنا بالنسبه للعلوم التجريبيه خصنا نخدموا بزاف على ليكسبونسيال. بالنسبه للدراري الايكونومي غنخدموا على الالين، ولكن في غو ميزور خصكم تكونوا عارفينهم بجوج. الوغ المشتقات واحد بقات كديك لا بيرميتاسيون، ولكن ما كايناش شي قاعده تقول هاد الهضره. دازو اعوام اللي حطوا فيهم نفس الداله، فهمتوا العمليات؟ يعني دازو اعوام اللي بحال العلوم التجريبيه عام اكسبونسيال عام الين، ولكن راه داز واحد العام اللي تحطت فيه نفس الداله. دونك يا با اون ريغل سي بون. الوغ هنا واحد بريم شحال بتعطيني زيرو. هنا المشتقه ديال اكس شحال بتعطيني واحد. مشتقات واحد غتعطيني زيرو، مشتقه ديال اكس حيت هنا مجموع يبقى لي وحده اللي فيها المشكل. دونك مشتقات واحد زيرو بلا ما نكتبوها، المشتقات اكس غنكتب ناقص واحد. ياك فهمتوني اش درت؟ متفقين؟ هادي شتقينا عطاتني زيرو، هو كاع مشي بشويه باش يبان. الوغ واحد بريم ناقص اش اكس بريم زائد اكس الين اكس بريم. الوغ هاد الاولى المشتقه ديال واحد بتعطيني شحال زيرو، تنينا عليها. المشتقه ديال اكس بتعطيني شحال ناقص واحد. وهنا عندي اش جداء. من تيكون عندي جداء اش نكتبو اف فوا جي. ردوا البال عندكم تمشيو ديروا اكس بريم الين اكس بريم، هذا راه عباره على جداء. من تيكون عندي جداء راه تنشتق العدد الاول ونضربو في العدد الثاني زائد العدد الثاني في مشتقات العدد الاول. بمعنى غادي يولي عندي زائد اش اكس بريم مضروبه فاش
الين اكس نمشيو ماشي العدد الاول التعبير الاول بلس اش اكس مضروبه فاش في الالين ديال اكس بريم. عقلوا على هذه مزيان. فوالا الوغ هادشي اللي باغي يجي من بعد ساهل. هنا غيكون عندي ناقص واحد، المشتقه ديال اكس هي شحال؟ هي واحد. دونك هنا غيولي عندي زائد اش الالين ديال اكس زائد اش اكس مضروبه في المشتقة الالين. المشتقة الالين هي اش؟ هي واحد على اكس. اذا مباشره هنا غيبقى ليا ناقص واحد زائد اش الالين ديال اكس، و اكس الا ضربناها في واحد على اكس بتعطينا مباشره واحد. اذا واحد مع ناقص واحد غادي يمشيو، وهنا التمرين تيولي ظريف بزاف ما فيهش بزاف الصداع. تيعطيني بان جي بريم لي اكس اش تساوي الين دو اكس. اي تنحسبوا جي بريم اش يطيح في بالنا؟ اول حاجه يمكن تطيح في بالنا اون فوا حسبنا جي بريم، من بين اول الامور اللي تطيح في بالنا هي اش؟ Les variations du G. فوالا دونك لا فارياسيون. اذا خصني نكون عارف ديك الساعه كيفاش انني ندرس يعني نحط طابلو دو فارياسيون، نشوف لا مونوتوني انسي دو سويت. دونك هذا من بين اول المعطيات اللي خصنا نكونوا فاهمينهم في هذا ليكزو. دونك دابا السؤال نشوف واش نيت فريمون هذا هو السؤال اللي حطو. فإلا جينا نشوفوا في هاد لي دوني، فوالا دونك لا كيسيون سويفونت جاو طلبوا مني من بعد مباشرة étudier le signe de G' sur 0 plus l'infini dresser la table de variation. يعني هنايا بحال قالوا لي شنو هو اللي طلبوا مني في هذا التمرين؟ بحال قال لي étudier le signe de quoi ماشي de G'، بحال قال لي étudier le signe de ln، حيت G' هي هي نيت ln. دونك ما عنديش ادنى مشكل في هذا المعطى. دونك ملي غنجي هنايا ديريكتومون غنلقى لا دوزيام كيسيون. دونك عندي quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. اذا انا باش نجاوب على بحال هاد التمارين تتشوف ديما فين تينعدم هو الاول. عندي جي بريم دو اكس ايكال 0 ايكيفالون. شتو واخا ما حطوش لك تمرين المعادلات ديريكت راه ديما كاينين اسئله في هذا لو سونس. دونك جي بريم دو اكس ايكال 0 تتعني بان الالين ديال اكس تساوي 0، يعني ان هذا التعبير تينعدم فاش؟ في واحد. اذا دونك لان انا غندخل ليكسبونونسيال، اكسبونسيال مع الالين غيمشيو بجوج، غيبقى لي اكس تساوي واحد. دونك جي بريم غادي دونك هنايا الا كان اكس فايت واحد، دونك هنا كي كو سوا اكس ابارتيان للمجال اللي هو اش، متى غيكون اكس فايت واحد؟ فاش من المجال واحد بليس لانفيني. متى غيكون صغر من واحد؟ في المجال صفر واحد. دونك في هذا المجال صفر واحد اكس تتكون اش صغر من واحد، كبر قطعه من زيرو، تتعني بان مباشره هنا بان الالين ديال اكس كي غيكون صغر من الالين ديال واحد. الحاجه اللي تعطينا الحق باش نقول بان الالين ديال اكس كي غيكون صغر من زيرو. دونك جي بريم دو اكس est négatif alors g est décroissante. واخا انا ما طلبوهاش لان السؤال كان مركب، لان السؤال طلبوا لي جي بريم. دونك جي décroissante sur اش من انترفال لما جا فين غتكون décroissante sur l'intervalle 0 1. بنفس المبدا غادي نجيو لهنا غادي نلقاو كو كيل كو سوا x appartient l'intervalle h 1 plus l'infini. هنا عندي بان x غادي يكون اكبر من او يساوي 1. المساله اللي غتعطينا بان الالين ديال x كبر من الالين ديال 1، بمعنى ان الالين ديال x من جديد غيكون كبر من 0. دونك جي بريم لي x كبر من 0. دونك جي اي croissante sur هذا الانترفال 1 بلس لانفيني. في هذه التجربه حطوا هكا في الوطنيه راه تيكون ظرف في هذه لا كيسيون، لانهم تيعطيوكم مباشره انكم تخدموا على المجال ديريكتومون، يعني تعطيكم المجال بشكل مباشر. يعني تيقول لك شوف لي كي دايره الجي في 0 1 وشوف لي كي دايره الجي في 1 بلس لانفيني. ولكن ما تيمنعش انكم خصكم تكونوا عارفين هاد لا تكنيك
ما تعرف كل مره واش يمكن يوقع، رغم انني انا هذا العام تنتفائل بانه غيكون الوطني ان شاء الله بسيط وما غيكونوش فيه ديكا زعما اللي ما اعتياديينش. يعني اذا كانت التمرين اللي محتمل يكون غير اعتيادي هو ديال المعادلات، ولكن الا لاحظتوا حنا دون ما نشعروا هنا كنا تنديروا، كنا تنحلوا معادله واش اخر ومتراجحه، يعني غير هما بحال يعني اللي مراجع راه واخا عزلوا ليه هذاك التمرين ما غيأثر عليه في والو. اذا الطابلو دو فارياسيون حنا غادي نوصلوا دابا. هنا غيولي عندنا اش اكس، وهنا غادي نلقاو اش زيرو، وهنا غنلقاو اش بلس لانفيني، وهنا غيكون عندنا اش واحد. وبطبيعه الحال ملي غنبدا هنا باش نرسم هنا غنحط الاشاره ديال جي بريم، وهنا غنحط الاشاره ديال جي دو اكس، وهنا تتنعدم قيمه فاش في واحد، وهنا القيمه غتكون كي قلنا بين 0 و 1 اش لقينا سالبه، وهنا كي غتكون القيمه موجبه، والداله هنا غتكون تناقصيه ثم اش تزايديه، وهنا غتكون عندي جي لي واحد. وهكا حنا كملنا ليطاب الثانيه. دونك السؤال اللي جاي من بعد، دونك هذا كان ا اي بي. الوغ هنا لا كيسيون نيميرو 2 كان فيها انني نحسب جي دو 1 ونستنتج بان جي دو اكس ديما كبر من الزيرو. دونك هذه 1 وهنا راه توجور 1، غير هذه 1 ا وهذه 1 بي. دابا عاد وصلنا ل 2. الوغ فاش غايقول لي احسب جي دو 1، الوغ جي دو 1 بكل بساطه اش غتكون تتساوي جي دو 1، يعني انني خصني نعوض هذا التعبير هنايا. اش غيولي عندي؟ واحد ناقص اش، واحد ناقص واحد. يعني انا تنعوض فيما بان ليا اكس تنعوضو باش فيما بان ليا اكس يتعوض شباب فيما بان ليا اكس باش غيتعوض ب واحد. بمعنى هنا اش غيولي عندي؟ واحد ناقص واحد زائد واحد مضروب فاش؟ في الالين ديال واحد. واش فايقين ولا باقي تتكملوا الناس الشباب؟ نديرو لابيل. فايقين. ريم ريم سعد. فايقة. فوالا سعد معنا. هشام لا. صافي مزيان، هو باقي فايق. يلا دونك هنا حيت اش نديرو تنعوض. الوغ فهمتوا فين ما كان اكس نحط بلاصتو، يعني شنو هو التعويض؟ فين ما كان اكس نحط بلاصتو اش واحد. دونك هنا غيعطيني واحد ناقص واحد اللي هي زيرو، وهنا الالينت واحد هي كذلك اش زيرو. دونك زيرو اللي تضربت في واحد غتعطيني زيرو. اذا الجي ديال واحد اش بتساوي؟ الجي ديال واحد غتكون تتساوي بالضبط شحال؟ زيرو. صفر. صافي صفر. فوالا. دونك هنا بدينا نشوف واحد الحاجه في الطابلو. اش واقع؟ شوفوا معايا الجي بالشوفه راه باين نازله الداله حتى للجي واحد، لان شنو هي لا مونوطوني؟ واش الداله طالعه ولا هابطه؟ الوغ الداله هنا اش واقع لها؟ نازله حتى للجي لي واحد، وعاوتاني طلعات حتى للجي لي واحد. اذا الجي لي واحد اش تمثل؟ غنخدمو لا فالور مينيمال لا فالور ماكسيموم. تري بيان. اذا عندي جوج الحالات، الا كانت بحال هكا طالعه وهابطه راه فالور ماكسيمال، كانت نازله بحال هذا الشكل عاد هابط دونك هاد طالعه دونك راه تتسمى اون فالور مينيمال. اذا هنا اش غنقول ليه؟ دابخي اش لا طابل دي فارياسيون ولا لو طابلو دو فارياسيون بحال هنا اش غادي نقولوا؟ دونك اوتوماتيكمون جي admis une valeur minimale. علاش سميناها valeur minimale؟ حيت هي ادنى قيمه، بالعربيه قيمه دنويه. une valeur minimale de quoi؟ de 1 je m'excuse, donc une valeur minimale en point d'abscisse 1. En point d'abscisse 1. Donc اش يعني هذا؟ quel que soit x هنا sur بطبيعه الحال l'intervalle 0 plus l'infini. دونك انا داكشي قلت بصفه عامه. دونك quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. هنا نقدر نزيد من هنا sur l'intervalle 0 plus l'infini اللي هو نيت l'ensemble de définition. Donc هنا sur 0 plus l'infini. Donc g de x est supérieur à quoi? À g de 1. Donc madame g de x supérieur à g de 1 فهذا تيكفيني. g de 1 حنا يلاه حسبنا شحال لقيناها؟ 0. Alors g de x
est supérieur à 0. الوغ هاد الخدمه كلها تخيلوا درناها اش اللي بغيت نخدم في هذا التمرين من بعد غنخدم جوج الحوايج التعبير ديال جي دو اكس نعقل عليه في لابارتي الثانيه ونعرف بان جي دو اكس راه ديما موجب وهكا حنا كملنا لا دوزيام ايطاب ندوزو دابا لا دوزيام بارتي في دونك كملنا لا بروميير بارتي في لو دوزيام اكزرسيس دابا غندوزو لا دوزيام بارتي توجور في لو دوزيام اكزرسيس دونك حنا كملنا بارتي 1 دابا غنبداو فاش في لا بارتي 2 دونك لا بارتي 2 عطاونا une nouvelle fonction اللي هي 2 moins 1 sur x au carré moins 2 ln de x وبطبيعة الحال toujours quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini غادي نلقاو بأن f de x égale à quoi كي قلنا يلاه دابا عاد شفناها f de x هي اش هي 2 moins 1 sur x au carré 2 moins 1 sur x au carré moins بطبيعة الحال donc 2 ln x sur x moins 2 ln x sur x. Alors, فاش غادي نخدموا على السؤال الاول جاو ما يقول لي déterminer le domaine de définition. واخا مزيان هذا السؤال نيت بين قوسين ما تعرف يتحط هنا الشروط ديال الدومين ديفينيسيون عندكم واحد ثلاثه الشروط خصكم تكونوا تعرفوا تلعبوا بهم اي حاجه في المقام كيفاش خصها تكون اي حاجه تحطات في المقام كيفاش خصها تكون ديفيرون كزارات فوالا دونك اش كاين عندي في المقام عندي اكس او كاري وعندي اكس هادو بجوجهم راه الا قلت هادي اكس او كاري ديفيرون زيرو راه انكلو فيها ان اكس يكون ديفيرون زيرو ولكن انا غير بينا نمشيو اسيدي بشويه علينا دونك غنحطوا كاع هاد الشروط اي حاجه في المقام خصها تكون تخالف الصفر واي حاجه في وسط الالان لان هو اللي هذا هو اللي تيهمنا في هذا التمرين اي حاجه في وسط الالان كيفاش خصها تكون موجبه كبر من 6 فوالا ستريكتومون قطعا اذا جا قطعا كاين شي سؤال شنو هي قطعا ولا ستريكتومون يعني ما كايناش او يساوي يعني اكبر قطعا من الصفر كاين شرط اخر هو الا كانت شي حاجه في وسط الجبر يمكن تكون موجبه فقط ماشي موجبه قطعا موجبه امتى تكون موجبه قطعا الا كانت في وسط الجذر وذاك الجذر جا في المقام متفقين اذا في هذا التمرين اشنو هما الشروط اللي عندي خص المربع ديال اكس يكون تيخالف الصفر وخص اكس يكون تيخالف الصفر خص اكس يكون موجب قطعا اش تندير انا باش نحدد مجموعه التعريف في الغالب هنا كاينين هاد الشروط لا هاد الشرط الا كان اكس وكاري تيخالف الصفر راه تعني بان اكس تيخالف الصفر انا كاين كاع تكافؤ بيناتهم في هذه الحاله بانه اي عدد الا كان المربع ديالو تيخالف الصفر فهو يخالف الصفر والا كان العدد تيخالف الصفر فالمربع ديالو تيخالف الصفر اذا هنا ما عنديش مشكل اذا هادو بجوجهم تعطيوني هذه العمليه ان اكس يخالف الصفر وفي الحاله الثانيه اش قلت بان اكس اكثر من انه يعني الا جيت ترسم المنحنى غيكون بحال هكا هو داك حيت ديما المجموعه التعريف تدير من موال لانفيني حتى بلس لانفيني اللي هي ار هنا اش قالوا لي صفر اذا صفر ما كاينش متفقين حيدناه دابا اشنا هو الشرط الثاني هو ان هاد اكس خصو يكون كبر قطعا من الصفر اذا غيجي فين في اليسار ولا في اليمين اليمين صافي اذا ها هو المجال اللي بغينا اذا اش تلاحظ هاد المجالات بثلاثه هاد الشروط بثلاثه اللي قلنا مجموعين في هذا الشرط اذا تنكتبوا بوحدو دونك هنا التمرين راه ساهل بعض المرات تكون كانت مثلا الى انت اكس ناقص واحد راه بيقول لك بان اكس ناقص واحد خصها تكون كبر قطعا من صفر دونك انا غادي نقول له اكس تنتمي لار وهنا اكس كبر من صفر الوغ هنا غادي تعطينا المجال من 0 بلس لانفين فوالا الوغ راني دابا عرفت دي دو كوا دو اف انا الهدف عندي في هذا التمرين هو بغينا نشدو لا باز الخدمه والتمرين اللي صراحه مزيان وغادي في لو سيستيم اللي محتمل يتحط عند الدراري ديال ليكونومي بين قوسين السؤال الثاني اش جاو قالوا لي لا ليميت في 0 بلس ودير لانتربريتاسيون جيومتريك واخا دي دونك انا دابا هنا غندوز لان هنا وصلنا للسؤال الثاني دونك نيميرو 2 الوغ هذا la question numéro 1 دابا وصلت la question numéro 2 donc la limite ديال x quand il tend vers 0 plus de f de x égale à la limite de x quand il tend vers 0 plus ببساطة ديال اش ديال 2 moins 1 sur x au carré plus moins 2
ln de x sur x. دونك اون فوا تعطوني هاد العمليات بجوج، الوغ مباشره هنا اشنا هو الهدف اللي مطلوب عندنا؟ هنا خصني نرد البال، كاينه ln x على x، شحال هي ln x على x الليميت ديالها؟ موال انفيني. فوالا ردوا البال، السؤال اللي عطيتكم هذا سؤال غلط، علاش؟ حيت كنقول لكم ln x على x، ومزيان هنا بالنسبه للفرح سي تري بيان منين انتبهتي لهاد البتي بيج اللي حاولت نقول لكم هنا. السؤال ملي تنقول لك الليميت ديال ln x على x غتقول بلا هذا السؤال راه ناقص، قول لي فين بغيت نحسب هاد لا ليميت، حيت بزاف اللي تيشوف ديك ln x على x اش يجي لها؟ تمشي تردها زيرو، اما هي ماشي زيرو، هي ماشي زيرو، هي لا ليميت ديال ln x على x. نشوف بعدا الا كانت في بلس لانفيني متفقين زيرو، ولكن الا كانت في زيرو راه خصني نرد البال. بحال هنا الا حسبت جوج واحد على زيرو او كاري اش بتعطينا؟ الا حسبنا هاد لا ليميت الثانيه عطاتنا موال انفيني. فوالا نورمالمون هادي بلس لانفيني بالموان غتولي هادي كلها موان لانفيني، هادي كامله بتعطيني موان لانفيني، وهنا قدامها كاينه جوج. ودابا ln x على x راه رد البال، هادي راه غاديه للزيرو اللي هي موان لانفيني، وهادي كاينه زيرو على موان لانفيني على زيرو واللي هو شكل محدد. غادي نقول لكم علاش، غادي ندير واحد التبسيط صغير هنا. لا ليميت ديال x كونسيستون فيغ زيرو بلس، نحدو المقام. كاين هذا الحل ديال نحدوا المقامات وفيه شويه الخدمه، وكاين حل اخر ظرف منه سهل منه، هو انني نلاحظ بان هاد جوج ln x نديروا لها بحال هكا، تولي جوج ln x في واحد على x، حيت شنو هي القسمه؟ هي ضرب في المقلوب. ملي تنقول 5 مقسومه على جوج اش نقصد بها؟ راه شديت 5 وضربتها فاش؟ في المقلوب، واحد على جوج. هادشي اللي درت هنايا. دابا نعاود نحسب. الاولى قلنا موال انفيني، ياك شويه دروك كي ولا التعبير، هادي شحال بتعطيني؟ موال انفيني، وهادي الين غادي لاش؟ الين لاش غادي زيرو بلس، دونك اش بيعطيني؟ موال انفيني، واحد على زيرو بلس موال انفيني. هادي بلس لانفيني. وهنا منين غادي نحسب نورمالمون عطاتنا موال انفيني. غتعطينا بلس لانفيني فوا يقدر شي حاجه ما نقلعهاش مزيان جيسبر. لا داكشي هو هذاك. غادي نعاودو نشوفو اللي كتبقى غادي تبقى لا فورم عندي تيرميني واخا هكاك. هنا جوج، هنا موال لانفيني، هنا موال لانفيني فوا بلس لانفيني، دونك غتعطيني موال لانفيني بلس لانفيني اللي تا هو شكل غير اش؟ محدد. اذا باقي في لا فورم اللي هي غير محدده. اذا هنا غادي نفكروا في حاجه اخرى كي قلنا، هي انني ندير اش؟ لا غومارك اللي قلتي في الاول سعد هي اش؟ هي تحيد المقام. الا فكرنا في توحيد المقام، دونك هنا الاولى ما خرجتناش بهذه الطريقه. اذا الا فكرنا في توحيد المقام اش بيطلع عندنا؟ نعاودو نفكروا دوك لي ليميت. لي ليميت اللي عندنا هما هادو. كاينه الليميت ديال اللي كاينين في الزيرو، كاينه واحد لا ليميت الاولى اللي هي ديال ln x تعطينا موال انفيني، وكاينه الليميت الثانيه هي ديال اش؟ x كونسيستون فيغ اش؟ زيرو ديال x ln دو x اش تعطينا هادي؟ زيرو. اذا هنا خصنا نفكروا في هادي. دونك الا جينا نشوفوا غتبقى جوج، وهنا غنعمل باش بناقص، ولا وحدنا المقام هنا اش بيبقى لي في المقام؟ اكس كاري. في الفوق ديال اكس كاري الاولى اش عندنا؟ واحد، وفي الثانيه اش غنكتب هنا؟ ناقص ولا زائد؟ زائد. زائد، حيت انا معمل بناقص هنا. هاد ناقص راه هي ناقص مضروبه في زائد. وهنا اش كان عندي في المقام؟ اكس. دونك شحال ضربنا باش يولي اكس كاري؟ اكس. اذا حتى البسط فاش غيتضرب؟ في اكس. دونك هادي ردوا البال غنخدموا هاد النهايه هادي. دونك هنا ملي غنحسب دابا ما غيبقاش عندي ان شاء الله مشكل. الوغ غتعطيني لا ليميت ديال اكس كونسيستون فيغ زيرو بلس هادي الا حسبناها هاد الجوج هي معزوله، هادي بتعطيني اكس الين اكس. شحال بتعطينا اكس الين اكس؟ نورمالمون بتعطيني زيرو. وهنا اش غيبقى ليا؟ واحد. وهنا واحد على زيرو بلس هي شحال؟ هي بلس لانفيني. ولا زدنا ناقص، ناقص مع بلس لانفيني بتعطينا شحال؟ موان لانفيني مع جوج بتعطينا موان لانفيني. اذا هنا غنجي نقول لهم ديريكتومون موان لانفيني
وغادي نديرو بطبيعة الحال علاش. دونك إلا رجعنا للمثال دونك هنا غادي نلقاو دونك تتساوي موان لانفيني. علاش؟ كار بكل بساطة لا ليميت ديال x quand il tend vers h 0 plus de x ln x égale à 0 et la limite de x quand il tend vers 0 plus de 1 sur x au carré égale à plus l'infini. داكشي علاش ملي تدخل عليها الموان وجوج تتولي العملية بهادشي. الانتربريتاسيون جيوميتريك دابا دونك حيت البارح ما عرفتش كنت خدمت مع التمرين وكنت داير زائد هنا يمكن ولا شي حاجة صافون كنت داير زائد داكشي علاش خرجت بلس لانفيني. دونك حنا بصفة عامة هنا عندنا كي قلنا موان لانفيني هي القيمة اللي حنا باغيينها. دونك لانتربريتاسيون جيوميتريك كي تنسمع لانتربريتاسيون جيوميتريك يعني سي اون برونش انفيني. ولي برونش انفيني هما جوج الانواع يا اما اسيمبتوت يا اما برونش بارابوليك ولي اسيمبتوت هما ثلاثه انواع ولي برونش بارابوليك حتى هما ثلاثه انواع. نجيو نرجعوا للتمرين ديالنا وغادي نشوفوا في ايطاب بار ايطاب مختلف الحالات اللي غنبغيوهم وما تنساوش ديروا واحد لابتيت فيديو فيها كاع هذوك لي ديتاي اللي غتحتاجوهم. الوغ لانتربريتاسيون جيوميتريك مهمه بزاف. الوغ اش بيكون عندنا هنا بان لا ليميت ديال x quand il tend vers 0 plus de quoi de f de x égale à moins l'infini. يعني باش ما x يقرب من 0 الصور غادي لموان لانفيني دونك x يقرب ل 0 دونك هذا اش يعني دونك سي لي اف ادمي اذا تلقاو x tend vers a دونك راه سي اون اش اسيمبتوت asymptote vertical vertical d'équation x est égal à 0. très bien d'équation x égale à 0. ديما هاد x tend vers a ديك tend vers a تتحيد tend vers وتتردها égal donc x égale à 0 هنا بطبيعة الحال فين plus donc à droite du point d'abscisse 0. C'est bon? Donc du point d'abscisse 0. إذا راني كملت l'interprétation géométrique الأول. ندوزو دابا للسؤال الثاني. دونك هذا هو السؤال الثاني. دونك ديجا كانوا قال لي بان موان لانفيني. دابا قال لك اسيدي حسب لا ليميت فاش بلس لانفيني. غتكون لا ليميت بلس لانفيني اضرب في الغالب. علاش؟ حيت اصلا عندنا ديك الين دو اكس. الوغ هي لا ليميت ديال اكس كونت طون فيغ اش بلس لانفيني. حنا لقينا السؤال هذا دونك السؤال 3. الوغ لا ليميت ديال اكس كونت طون فيغ بلس لانفيني دو اف دو اكس اش غتكون تساوي ديريكتومون هي لا ليميت ديال x كونت طون فيغ بلس لانفيني. بالنسبه اللي عنده ليكسبونسيال في الوطني سيرتو تنهضر مع العلوم التجريبيه راه المساله غتكون بسيطه. راه يمكن لي نستنتج لي ليميت ديال اكسبونسيال اقل من الالن. راه كاين اللي ما حافظهمش بجوج تيحفظ غير وحده تيستنتج الاخرين حيت هي الداله العكسيه ديالو. الوغ الا جيت لهنا واحد على اكس كاري شحال بغات ليميت بلس لانفيني واحد على اكس كاري شحال بغات زيرو. الين اكس على اكس تاي شحال بغات زيرو. واش اللي باشات لي هنايا جوج مباشرة دونك تتساوي جوج وغنقول ليه اش كار لا ليميت de x quand il tend vers plus l'infini de 1 sur x au carré égale à 0 ou la limite de x quand il tend vers plus l'infini de ln de